الله تكونوا بألف ألف ألف خير. اليوم يا جماعة بما انه انا حادفع اكثر من 20,000 دولار، ينطح دولار بهيدا الفيديو. 20000 دولار؟ 20000 دولار وام النو ما بتعرف فيها يا جماعة، فال intro علي. جهزوا البوشار وجهزوا القعدة ويلا خلينا نروح نشوف شو حيصير بهيدا الفيديو. الفيديو كما يلي. ايه. خليني اخبركم بالتفاصيل شو كنت عم بعمل انا وعم خطط. okay. وصار لي كذا يوم يا جماعة عم خطط لهيدا الفيديو، بس ما عم يكون في شمس. اضطريت اليوم كمان ما في شمس وصور هيدا الفيديو. يلا. بالمناسبة يا جماعة تعالوا شوفوا جودي، حلقنا لها شعراتها على التيك توك، روحوا شوفوا ال post. فرجينا يا بابا شعراتك الحلوين. wow، هيدي نونو عملت لها غرة، روحوا شوفوا كيف حلقت لها. المهم ركزوا معي شوي. بالغرفة هون في 95 بالون. بالون، يلا. وام النون بتعرف بهول بوالين. يا جودي شو فيهم هول بوالين؟ فيهم ورقة، بكل بالون في ورقة وحدة، يا بتجي فارغة يا بتجي بقلبها cadeau. يعني في بلاوين بقلب ال cadeau. لك الحماس. رجع عيديها بابا، عيديها. yay! تعي خبرك سر، في عندك 5 مفاجآت. 5 دقايق؟ قيمتهم 20,000 دولار. بالون؟ ايه؟ لا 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 لا، ما بدي اعطيكي، ما بدي، بدل البوالين اللي معه. يا لا لا لا، لحظة لحظة لحظة، خلص okay. ام النون انا حاكتب هلا الجوائز، حضرتك اطلعي لبرا. عن جد؟ لبرا. طب ما فيني اعرف شو جوائز؟ لا. طب بركي ما طلعت لي ولا جايزة. لا ممنوع تعرفي، بس المشاهدين حيعرفوا. يلا روحي تعي نحكي معهم. ليش؟ لحظة لوطي لمستوى جودي. يا جماعة بعتذر على الإضاءة، برجع بعتذر على الإضاءة، بس الفكرة كثير رائعة. أنا حأكتب قدامكم حفرجيكم، okay؟ أول هدية سيارة، سيارة، بس إذا ربحت بس سيارة 20000 دولار، okay يا جماعة؟ طيب. إذا ربحت هديتين ما تقسم بين هاي وبين هاي ليصيروا 20000 دولار. ثاني هدية يا جماعة iPhone، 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 okay؟ ثالث هدية يا جماعة عمرة، وهيدي عمرة 1000 دولار. دولار. وشهر عسل 10 ايام بتنقي المطرح اللي بدها اياه مع الاوتيل اللي بدها اياه، okay؟ هلا شو حاعمل؟ مثلا هي شهر عسل عنا نجعلكها هيك هيك، مستحيل يا جماعة تميز بين البوالين، ونحطها بالبالون وننفخ البالون وبزتهم هون عشوائيا، okay؟ راحت نور يا جماعة وتركت لي كايا لإلي ولجودي. بدي انفخ البالون وعيطها. okay يا جماعة خلصت. okay هون هن، يلا تعال روح انت. هيا شفتوا؟ وهيدا وهيدا وهيدا، شفتوا؟ يلا بعصريهم بابا، بعصريهم. ايه خربتيهم. يلا ام نون تعال، كايا كايا هون يا جماعة. ام نون نونو تعال، خلصنا. عن جد؟ ايه يلا. نفخنا البوالين. يلا بدي اربح. وقلنا لهم شو هن جوائز لهم، بس انت ما بتعرفي. انت عشان تتفاجئ اكيد مش هول، يعني ما مش حاطط لك اياهم هون، فصاروا بقلب البوالين. حتى ليكي، حتى نحن يمكن ضيعناهم. بتعرفوا لكم شي واحد يا جماعة؟ جاهزة؟ أنا حخبرك هلا، بس تسكت كايا، سكتي كايا. okay، وسوف نعود بعد قليل. بابا عدي، برافو. وحنبلش اللعبة يا أم نور. يلا جاهزين. كيف حماسك؟ مليون. ما بدك تسألي كيف بدها تكون اللعبة مثلا؟ ما بعدني بدي احكي على فكرة. أولا بدك توافقي على شروط اللعبة. شروط؟ بدك تحطي موافقة على كل شيء، يعني هذا على هالفيديو كله بدك تحطي موافقة. طيب أنا موافقة، في هدايا بدها، أكيد بدي وافق. المفروض إنه نعمل فعاليات. okay. وما حدا يطلع من الفيديو ليشوف كل الفعاليات وكيف حتربح الجوائز. okay. واول شيء اذا كنتوا جداد على القناة ما تنسوا تعملوا subscribe، like و share، وما تنسوا تضيفونا على الانستغرام وعلى التيك توك، حساباتنا هون تحت صندوق الوصف. الله. هلا صار فينا نكمل يا ام نون بحماس، وصار فيني اقول لك okay عشان نبلش بفعاليات كتير خفيفة وليفهموا اللعبة. okay. تختاري 5 بوالين. okay. تحطيهم على جنب. بتفقعيهم. okay. بتطلع منهم الاوراق وبتفرجينا شو ربحتي. يا من دون شيء؟ هلا من دون شيء، بعد شوي في فعاليات فيها شيء. اختاري خمس بوالين. انا بخاف فقع. ما ايوه. اللي ما له حظ لا يتعب ولا يشقى. جرب حظك مرة أخرى. فاضيين فاضيين، شو هالحظ هيدا؟ هول اول خمس بالونات ما لك نصيب فيهم، okay؟ okay. هلا صار وقت شو؟ الفعالية. حطي هيدي على عيونك. okay. كمان بنفس الطريقة. هلا شو بتعملي؟ شو بدك تفتشي على جودي، واذا كمشتي جودي بحق لك تفقعي خمسة. فتش على جودي؟ ايه هربي يا جودي هربي، بدها تكمشك ماما، هربي. دودي. okay. ماما. هربي. تعالي لعندي حبيبتي انت بنتي، وينك؟ جودي مش جودي هون. جودي. بعد معك 10 ثواني. واحد، يا دودي دودي. اثنين. حبيبة ماما انت. ثلاثة. تعبت يا ماما. هيدي احلى فعالية على فكرة. ذكية. رجعي اختاري خمسة عشوائيات. okay. وفقعيهم وطلعي لنا شو في وراء، وما حقدر انا انطر منهم يا جماعة، فشو حاعمل؟ حاعملكم cut لتخلص الاوراق، okay يا جماعة؟ يلا. يلا هول خمسة اوراق. يلا. منو حتفتحهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك، جرب حظك مرة. حطيت لي زيحة مكتوب عليه فارغ، قلت انا هاي قصة. يا الله كله فارغ، مستفز الشعور. يلا الفعالية اللي بعدها بسرعة بسرعة. الفعالية اللي بعدها حمس. انسان حيوان شيء. okay هاي. كل ما تحذري وحدة بتاخدي بالون وبتفقعيه. okay يلا. okay بس معك 5 ثواني لتعرفي الجواب. okay. انسان بحرف الظا. ظافر. ظافر، حلو، هيدا بالون. ما بتتحداني بهاللعبة، ملكتها انا. شيء بحرف الكاف. شيء، كهف. ربحتي معنا بالون ثاني. يلا بسرعة. اسم بحرف الميم. مريم. بالون. بلد بحرف الفاء. فلسطين. بعد عندك محاولة واحدة وعندك 4 بوالين صار برصيدك والله. حلو حلو. يلا وترتني. يلا. شيء من المطبخ بحرف الميم. معلقة. يلا هو 5 بوالين. يلا. يلا دودي بسرعة. نشوف إذا حيطلع لها شيء. اعطيني الهيدا أبيض. okay يلا. فارغ. يلا. هاي شكلها مدسم. أنا مضطر ضل نصور عليه. شكلها بس مدسمة. حاعمل لهم كتات. شكلها مدسمة. عمرة. بس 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 بفتح الشباك. مفتوح الشباك. يا ربحت عمرة يا جماعة، أنا كثير مبسوط والله كثير مبسوط. دمعت يا جماعة، بتحلم بالعمرة نور والله بتحلم. حنروح على السعودية وأخيرا عمرة. You and me, yeah, that's all I need. أنا يا جماعة حامل كايا مش قادر أبرم الكاميرا. هيك عم برشوف. إيه عن جد. بس أنا هلا يطلعوا علي الجيران. أحلى شيء بالحياة. يلا حابكي أنا معك. I wanna stay والله حابكي معك. انبسطت. All that we have is each other. في بعد هدية غير؟ بعد في كثير. okay. بعد في اشياء حلوة. يلا غيره، يلا اللي بعده. من قومي وقفي وقفي، تعي شوي تعي فرجيني دموعك. يا عمري شو حساسة. بس مش حتروحي لحالك عمرو، حروح معك انا والبنات. بعرف. اسمعي شوي هلا، المهم 15 بالون، اذا طلعوا بعد 4 هدايا بتاخديهم كلهم. بس انا مأكد اكيد اكيد من اصل 100 بالون ما بيطلع كل الهدايا، فممكن تربح بعد وحده او اثنين. ام النون. okay. قديش نحن رقمنا على اليوتيوب بالضبط؟ 24109 ايه او 10. يي للاسف 24144. خسرتي معنا. okay حفوت هلا على التيك توك. okay ام النون. ايه. قد ايه رقمنا بالضبط على التيك توك؟ 903.4. للاسف زدنا. عم تمزح. 903.8. خسرتي. okay هلا وقت الانستغرام، ما انه انت بتضلك قاعد على الانستغرام فممكن. لا الانستا بعرفه، الانستا بعرفه. لحظة، اذا ما عرفت الرقم مصيبة. okay وهيدا الانستغرام يا جماعة. okay شوفوا شوفوا ليركز. ايوه يلا قديش نحن على الانستغرام؟ 394,000. اول بالون باخده. برافو عليك. اول بالون شيليه على جنب، شيلي هيداك. اي ساعة خلقت كايا واي نهار؟ معك 3 ثواني. واحد. الساعة 3، الساعة 3 و8، 3 و36 دقيقة، 37 دقيقة، 3 و37 دقيقة. يا نهار الأحد. 2 2 3. نور. 3. نور. 3. نور، 3. نور. الساعة 3 و 3. يلا يلا تعي تعي، والله العظيم انا تشتتت، اثنين او ثلاثة، ثلاثة او ثنتين، انا ضايع بكل الاحوال، لانه حرام حرام زعلق منه. فخدي بالون يلا. لانك عرفت شيء منه انا نسيت صراحة، سامحوني، فحاحسب لي اياه صحيح. عيد ميلاد جودي 14 اب. 14 اب. وين بيفرزوها هيدي اب؟ انا بقول لها اب. طيب okay، اسحبي بالون، وهلا صار عندك ثلاث بوالين، فقعيهم. okay. راحوا 5 بوالين، يعني okay. بعد عندك 10. okay. انت ربحتي منهم ثلاثة. فارغ. فارغ. ان شاء الله تربح اللي ببالي، لانه حطيت 3 نقط حط فارغ انه اكمل الفراغ التالي. انا بخاف من صرختها، امنوني يا جماعة، حيطلعوا علي الجيران. انت بتفرحي وهني بدين ازو. بس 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 بس، طلع على iPhone. يلا يا جماعة، انا هلا كنت عم بقول لكم ان شاء الله يطلع اللي ببالي، بدها تليفون. هول هديتين وحياة الله كان قلبي فيهم. لا يا منون ما تجنطي، لا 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 منون، هاي منون، فيقي فيقي منون منون. شو بتحب تلعب جودي؟ اول شيء راحوا الايلاش، صار لونه اسود. بس ليك فدا الفيديو، هيدا الفيديو جماعة، هيدا الفيديو كتير عفوي، فما حقدر كتكت فيه، حخليه مثل ما هو. اما لما تكون ام النون عم بتشيل الوراق حاعمل cut عشان نشوف بالاخير شو طلع لها، okay؟ يعني كل ورقة عشان ما نضيع وقت. شو قلتي؟ عيب كفي الفيديو بهالمنظر. يلا روح فوتي عدلي عليهم اذا بدك. okay ايه انطروني. والله كانت مطفية، كنت عم بحكيهم بس مطفية. تعال هلا صار وقت قبل اخر فعالية اللي هن من اقوى الفعاليات اللي حتشوفوهم، ممكن ما تفوز بولا بالون ام النون. okay. لانه معها الزهايمر. خليكم معنا وتفرجوا على ام النون. ام النون، شو عاصمة السودان؟ واحد، لحظة لحظة اثنين، لحظة لحظة، الصومال ثلاثة، الصومال الصومال. خرطوم. خرطوم. شو عاصمة السعودية؟ السعودية جدة. الله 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 الله، يعني مش الرياض. جدة يا زلمة. لحظة لحظة، عم جوجل لك اياه. ها لحظة. جدة. روق شوي. لا الرياض. ما هي عاصمة السعودية؟ الرياض الرياض. جدة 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 جدة. ما هي عاصمة جدة. السعودية؟ جدة. رياض. لا جدة. حبيبتي رياض هي يا عمي، والله العظيم جوجل، يعني انه بدك شيء احسن من جوجل، هي رياض. ام نون جبت العيد للاسف، حرجع عيده. لا عن جد. ام نون، ما هي عاصمة السعودية؟ الرياض. الله ام نون، برافو عليك. سريعة سريعة. جدة او الرياض؟ لا الرياض. مأكد انت؟ ايه الرياض. ولو طب ما زلك هيك حفرجيني اللقطة اللي قبلها. هو حاكشفك على حقيقتك يا ام يا خرفانة. شو قلت اول جواب؟ انت اول شيء جدة. بس بنسامحها يا جماعة؟ يعني. جماعة السعودية بنسامحها؟ ايه ايه بحبوني جماعة السعودية، انا بعرف. عاصمة العراق؟ بغداد. عاصمة الأردن؟ عمان. الله. لبنان؟ بيروت. بيروت. يلا اسحبي 5 بوالين، اتكلي على الله. الأقربون أولى بالمعروف. أقرب شيء لها اختارت من هون يا جماعة. شو هيدا؟ شو هال reaction هذا؟ يي ايوه، هاي وحدة يا منو وقعت هون. هاي وحدة وهي وحدة. يا باب؟ شو عمل الباب؟ عمو؟ مين عمو؟ يا جماعة اللي ما بتعرفوه عن جودي انه هي بتخاف من اي شيء بيسكر جوا لحاله، بتقول عنه عمو. مين عمو؟ الله اعلم، انا نكتشف بس تصير تعرف تحكي، ما عم نعرف. شو؟ بابا ما تخافي، ما في شيء. ما في شيء يا امي يا امي. هيك هيك الفزع. منو بلش تفتح. فاضي. okay، هات لناخذ لك بلكي طلع لنا reaction من زاوية ثانية. يلا. بس والله حظك حلو. والله كيف فكرتي انت بطريقة انك تمشي من النص، ما رحتي على الزوايا؟ ليش ما اخترتي من ورا من ولا زاوية؟ كل الزوايا بعدهم وانت قاعدة عم تسحبي من اللي حدك. ايه ما لانه انه خلص حظ. ماشي على الحظ، ها؟ ايه. يا ان شاء الله كاتب لي بيه بيكون صار. ان شاء الله يا رب، الله يكتب لك بعد شيء. لا لا لا، في شيء، في شيء خطير، في شيء خطير. شهر عسل، شهر عسل منهم تختاري وين ما كان 10 ايام. اسمعي اسمعي، طلعت حرارة الكاميرا. لحظة لحظة بس بدي اقول لها هالشغلة قبل ما تطفي الكاميرا. شهر عسل فيك تختاريه، انا بقول بالسعودية لانه رايحين عمرة، تختاري معه شهر عسل بمنطقة، انا برأيي اختاري منطقة من السعودية. ابها. حب يروح عليها. لا ما تختاري هلا، بس نختاري منطقة من السعودية و10 ايام، شو رأيك؟ okay. وعد. شو هيدا منون، انت كثير حماس. منون حطيت في الكاميرا. مرتين. حطيت في الكاميرا لبردها، برجع لكم. روقوا روقوا انطروا. منون حتربحي كل شيء شكلك هلا انت. حظ حظ. لا لا لا، وطي صوتك وطي صوتك يا رب. yes يارا كسرت يا جماعة. لا صابني جلطة، انا طلعت حرام كيف ربحتهم وحياة الله يا جماعة، وقسما بالله ما بتعرف يعني. جماعة لاني صليت قبل الفيديو. والله راحت صلت، قالت لي بدي صلي، ما قادرة، بدي صلي بعدين بكمل الفيديو يا جماعة. حانجلط، ما توقعت كل هول. جماعة قديش صاروا؟ أربعة؟ أربعة. بعد معي ورقة بدي لكن إذا بدك إن شاء الله ما تكون هي. أنا طالع لفوق عند ربي يا جماعة هلا. بس بدي أقول لها شغلة منه هلا بس تفتحها. okay. إن شاء الله تطلع فارغ عشان ما أخسر. فارغ. okay جماعة، كل هول بقيمة 20000 دولار، السيارة يمكن تطلع ب 2000 دولار، يمكن العمرة ب 5000، يمكن بدك تجمعيهم كلهم. okay. و20000 دولار. okay. انت معي؟ ايه. بس والله العظيم مش عم بفهم شو الحظ اللي على، وحياة ربي منون هيدي مش محظوظة، كيف حالفها الحظ اليوم ما بعرف. كيف عرفت اني مش محظوظة لاني تجوزتك؟ قسم جمالي متزوجة. حطفي الكاميرا منون، حطفي الكاميرا لترتاح وبرجع لك. okay يلا. منون. ايه. اخر فعالية. okay، جاهزين لأول فعالية؟ يلا. okay جاهزة انت؟ يلا جاهز. منون معك 5 ثواني تاخذي 5 بولين، 1 2 3 4 5. بس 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 اسحبي هيدا لانه بحق لك. ما استوعبت دغري. هول اثنين. لحظة انا عم بنصدم منك والله، اذا هيدي حيقولوا الفيديو fake. ليه؟ وحيقولوا الفيديو fake، يعني ما في حدا عنده 100 بالون بيربح 4 جوائز من اصل 5 حاططهم بقلب 100 بالون. لا ما فيها شيء، جرب حظك مرة أخرى. فارغ. فارغ. هلا صار الوقت انه تقعدي، ححط ال tripod واحكيكي كيف حاعطيك الجوائز. okay يلا. يلا. جاهزة ام النون لخبرك كيف بدي اعطيك الجوائز؟ okay. في حماس؟ ايه اكيد. في حماس؟ اكيد. كتير؟ ربحاني 4 هدايا. في حماس؟ ايه. مأكدة؟ يا عمي خلصني. سكري عيونك يا قلبي. والله في مفاجأة؟ والله لنكيف. ام النون. ايه. مش تليفون بايدك. okay. قربيه هيك على الكاميرا. ايه. خليه هيك، okay؟ انا حقول لك كيف بدي اعطيك الكادويات. okay. ماشي يا قلبي؟ إيه. انا بحبك كثير. انا كمان. وبعزك كثير. وانا كمان. وبحبكم لقلبكم. وانا كمان. وبحب اعمل كل شيء حلو كرمالكم. وان شاء الله يا رب تكونوا حبيتوا هذا الفيديو. عن جد. okay يا جماعة، انطروا قبل ما اكبس الكبسه، اعملوا subscribe، okay؟ اعملوا لها like، وشيروا المقطع، وانني اتكلم ونور تتألم. لحظة شو صار هون؟ okay. أنا أحبك كثيرا، بس هذا مقلب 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 مقلب. خلص نونو، خلص يا خلص. الله بحبك، والله الله بحبك. بتعرفي ليه؟ ايه؟ بتعرفي ليه؟ كل ما تبكي بعت لي بلوى بحياتي، الله بفوتني على الجنة. كل ما تبكي بتطفي الكاميرا، والله كل ما تبكي بتطفي الكاميرا. الله بحبك. لأنك مأذي، لأنك أذيتني هلا، لأنه أنا انوعدت هلا إني أروح على العمرة ويصير معي سيارة. لا عن جد ما بدي فرجي العالم إنك عم تبكي، وكنت عم بعمل مقلب عبارة عن مزحة، خلص اعتبريني مزحة. مزحة شو المزحة البشعة؟ حاضطر طفي الكاميرا قلبي، خلص مش حصور بقى. طفي الكاميرا. ما تخيلت ردة فعلك هيك، فكرتك حتضحكي أو تعملي شيء حلو. ايه اضحك، على شو بدي اضحك؟ على هبلة؟ انبسطت على الهدايا على الفاضي. هلا عن جد انا كنت عم بمزح معك، يعني هذا مقلب يوتيوب، غير مقلب يوتيوب والله ما بعمل هيك. قولي bye، قولي لهم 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 bye. خلص bye. بالمستقبل انا وياك بنشتريهم كلهم لأمنهم. okay؟ هلا عم بعمل مقلب. تنبسطي بالمقالب انت؟ قولي yes. تنبسطي. بس هيك بابا، هي اللقطة ما حيشوفوها بأول فيديو عشان ما يعرفوا، لأني أصلا عم مقلبهم لهم كمان. ياه. قولوا bye، قولوا bye، قولوا bye. وسيون وسيون بعد. اعملوا قلب قلب. بحبكم. bye.